يسعد لي مساكم اصدقائي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. ورجعت لكم بفيديو جديد ومعاكم ام سيف. اليوم الفيديو اصدقائي اعلان عن دوري ابطال بوبجي موبايل للعرب. سوريا، عراق، مصر، فلسطين، السعودية، لبنان، جزائر ومغرب، الأردن، إمارات، كويت، عمان، قطر وبحرين، ليبيا، يمن وتونس. رح يكون في 3 جيمات، وبكل game رح يضم 6 دول عربية، ومن بينات الدول اللي رح تفوز رح يصفي من بيناتهم 3، وهدول الثلاثة رح يتنافسوا مع بعض بالنهاية، و team واحد رح يكون روحان. طبعا اصدقائي هدفنا من كل هاي المسابقة التسلية، وكمان نجمع الدول العربية كلهم بمباريات، وكمان رح يتم شحن لل team الربحان لكل شخص منهم $100. صح مبلغ تافه ومبلغ جدا رمزي، بس هاي تعتبر كهدية مني لإلكم. للمشاركة بالمسابقة رح يكون هون اسم حسابي على الانستغرام. يا جماعة اللي حابب يشارك بالمسابقة يبعث لي screenshot له ول team ه ويكتب لي، سواء كان من مصر، أردن، عراق، سوريا. وكمان بهالكم يوم رح أعلن أسماء اللي رح يشتركوا بالمسابقة، وكمان رح نختار من كل دولة عربية team. كانت معاكم ام سيف، وإن شاء الله تكونوا حبيتوا الفكرة. دخيل ربكم كلياتكم، كثير بحبكم. سلام. ونسيت أخبركم شيء كتير مهم أصدقائي، اللي رح يستخدم PC أو هكر أو رح يغش رح يتم استبعاده من المسابقة. وكمان رح أكون أنا مراقبة بقلب ال room، ورح أشوف كل شيء، ورح يتصور الجيمات ورح ينزلوا على اليوتيوب.